الله الله على جمال الملوخيه وحلاوه الملوخيه. بصوا بقى الفيديو ده حلو قوي وجميل قوي، اللي طبعا في بنات كتير بتشتكي منها، بتقول الملوخيه بتسقط منها، ما بتبقاش مظبوطه معاها، بتبقى خفيفه. الفيديو ده طبعا فيه كل تفاصيل الملوخيه واسرار الملوخيه وطريقه تفريزها. عندنا طريقتين اهو زي انتم ما شايفين، طريقه اولى، طريقه تانية لتفريزها. وان شاء الله الفيديو هيعجبكم، وشوفوا الفيديو مع مطبخ وفاء ابو هبه. بصوا بقى، انا عايزه اوريلكم الملوخيه اللي انا فرستها معاكم هنا في الفيديو. اولا انا معايا الفيديو ده لسه ما نزلتهوش، بس حالفني الحظ ان انا عملت الملوخيه تاني والفيديو ده كان معايا، فقلت ان انا اوريكم الملوخيه اللي انا فرستها معاكم في نفس الفيديو اتعملت ازاي. وبعد ما عملتها بصوا، انا طلعتها من الفريزر طبعا وهي متلجة، فككتها من الكيس، حطيتها على شوربة مغلية، وبعملها كده بالمعلقة، بكحتها كده زي انتم ما شايفين لحد ما تبوش كلها كده في الشوربة. جميلة جدا والله يا بنات، وسريعة واسعفتني جدا. ما كانش في وقت ان انا اعمل طبيخ وكده، عملت شوية رز وفرخة وطلعتها. بصوا بعد ما سويتها وشكلها عاملة ازاي، بعد ما ساحت كده مع بعض وطشيت التومة. بصوا جمالها والله العظيم، عجبتني احسن من الملوخية الفريش بكتير. هتعجبكم، جربوها على طريقتي وعلى ضمانتي، بجد جميلة جدا وزي السكر، حلوة قوي. اللي هيجربها مرة يعني بصوا هيجربها تاني وتالت ورابع، وهيقول للجيران وهيقول لمامته. السلام عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكل متابعيني. النهارده كده هنعمل اكله الشعب كله بيحبها، طبعا الملوخيه الخضراء زي انتم ما شايفين. انا جايبه كميه منها علشان ان شاء الله هفرزها واعينها في الفريزر، بتبقى سهله عليا. وطبعا الحاجه اللي متفرزه طبعا بتبقى سهله علينا كده، في اي وقت بنطلعها من الفريزر وبنستخدمها. دلوقتي بصوا الملوخيه جميله ازاي. دي انا جايباها الاربعة كيلو ب10 جنيه، الكيلو ب2 جنيه ونص. الحمد لله الراجل كرمني فيها يعني. دلوقتي همسكها طبعا، هقطفها ورقه ورقه. بصوا جميله ازاي وخضره، لونها جميل جدا والله، يعني هي عجباني جدا اهي. همسكها اقطفها طبعا، بس ما بقطفهاش خالص. بصوا بسيب يعني فيها يعني حته عايزه اوريكم. بقطفها كده اهي كده بالمنظر ده اهي، بسيب فيها دي اللي بتبقى حلوه، اللي بتخلي لي برضو في الملوخيه بيبقى ليها عرق وبتبقى تقيله معايا. هقطفها كلها بالمنظر ده طبعا في الطبق، وهرجع كده مع بعضينا كده واعرفكم ان انا بغسلها ازاي. في ناس بتغسلها كده بالعيدان وبتصفيها، بس طبعا بتبقى هتقعد وقت كبير جدا عقبال ما بتنشف وتتصفى. هي كده احنا بنقطفها كده الورق وبنغسلها، بتبقى سهله علينا، وتنشيفها بيبقى سهل علينا. يلا هنرجع مع بعض تاني. جبتها كده اهو تحت الحنفيه اهو بالميه، وتفضلي تعملي كده بايدك كده فيها وتصفيها كل شويه لحد ما انا حطيتها تحت الحنفيه. بصوا اهو مليتها ميه وبفضل اعمل كده بايدي كده فيها كده اهو. بصوا الميه شكلها عملت ازاي. بصوا لازم نغسلها طبعا كويس عشان ما تجيش كده تطبخيها وتاكليها تلاقيها بتقرقش كده معاكي، ان هو في تراب او طينه وكده. لازم تتغسل كويس طبعا. انا اعملي الحركه دي وصفي الميه واملي برضو عليها تاني، واعملي الحركه دي كده من مرتين ل3 علشان لو اي طينه فيها تروح نازله. انا هكرر طبعا العمليه دي يعني مرتين كده، هصفي وهعملها كمان مره وكمان مره لحد ما الاقي كده ميتها حلوه. بصوا الميه، في ناس بتحطها كده في المصفى وشاطفه كده وخلاص تحت الحنفيه وكده تبقى غسلتها. لا طبعا خلي بالك من الغسيل كويس، بالذات الخضار. وهنا رجعت لكم طبعا بعد ما غسلتها 3 مرات، دي رابع مره. بصوا ميتها نضيفه ازاي، دي رابع مره ان انا يعني دي رابع مره حطيت فيها ميه. بصوا امسكها كده واعصرها، وتنزل ميه كتير ازاي، لازم اعصرها عشان ما تاخدش وقت في التنشيف معايا. واروح حطها هنا كده في مصفى وتحتيها طبق، عشان المصفى طبعا هتنزل لنا ميه ما تبهدلكيش الترابيزه.
هكرر طبعا العمليه دي كده لحد ما اخلص الكميه بتاعتي. وبعدين هاخد جزء من اللي انا هطبخه النهارده وانشفه طبعا، لاني ما عنديش وقت ان انا اسيبه كده انشفه، ما عنديش وقت ان انا اسيبه كده على المصفى. فهاخد حبه ان انا انشفهم كده بفوطه او بملايه عندي قديمه عشان اطبخه. وهنا بقى هنشف الملوخيه بتاعتي. انا جبت ملايه قديمه عندي بستخدمها للحاجات دي برضو او للعجين، بغطي العجين بيها. انتي هاتي فوطه، هاتي اي حته قديمه عندك. طبعا هتنشفي كده، تحاولي بس تنشفيها من الميه عشان تعرفي تخرطيها، عشان انا مستعجله عليها كده اهي. بصوا تتملي ميه ازاي كده بايه، بشفط منها الميه عشان اعرف اخرطها. هفضل طبعا اعمل كده لحد ما الاقيها نشفت معايا ونبتدي نخرطها. وفي تكايه كده بعملها، دي حماتي الله يرحمها كانت بتعملها. كانت بتجيب فصين توم كده وبتحطهم مع الملوخيه وتخرطوا على الملوخيه. لو ما عملتيش الحكايه دي عادي ممكن تاخدي من الثوم اللي انت فرماه بتحطي يعني حته كده على الشوربه كده. بنكسرها كده الاول عشان نعرف نخرطها سوا. انا بحب طبعا الملوخيه جدا تتخرط بالمخرطه. عايزه تعمليها بالسكينه تكسريها بس كده عشان تعرفي تتلم معاكي. بس بكسرها كده عشان اعرف اخرطها. بصي بتمشي معايا ازاي. تفضلي تلمي كده. طبعا الحاجات دي اللي انا بقولها لكم دي للبنات الصغيرين طبعا اللي ملهاش في المطبخ، بتتجوز وما بتعرفش، بتبقى غرقانه في شبر ميه. طبعا احنا ستات طبعا كلنا شاطرين. هفضل اعمل كده بقى لحد ما تنعم معايا. بص هفضل راحه جايه كده، راحه جايه اهي. بصوا سهله ازاي. طبعا الرخامه طبعا غسلها كويس ومنشفاها اهي. كده الحمد لله انا خلصت الملوخيه اهي. خرطتها. وطبعا بعد ما خلصت اهو اهم حاجه تغسلي الرخامه بتاعتك وتنضفيها تاني. وانا خلصتها اهي. بصوا انت عايزه تنعميها عن كده، انت على حسب حبك انت للملوخيه، ناعمه خشنه متوسطه. انا خليتها متوسطه هتبقى حلوه يعني، خير الامور الوسط. تعالوا بقى يلا نطبخها. اول حاجه هتجيبي مقدار الشوربه اللي انتي هتعمليه وهتبشري طماطمايه. هتحطي توميه، من حته توميه كده مفرومه من اللي انتي هتعمليها للملوخيه. وبعدين هتحطي بقى الملوخيه بتاعتك. انا بص عشان انا اللي بصور فمش هعرف ان انا اجيب الطبق واعمله، عشان انا عامله كميه وهشيل منها في الفريزر، فبحط منها كده اهي. اللي مش بتعرف تعاير الشوربه عشان بتخف مثلا معاها الملوخيه معاكي بتخف، بتروحي حاطه الملوخيه في الحله وبعدين مزوده عليها حبه شوربه بحبه شوربه وتقلبي، حبه شوربه تقلبي لحد وتحطي تاني ملوخيه وتقلبي لحد ما تيجي معاكي السمك المظبوط. لو ما عندكش المضرب ده بشوكه عادي يعني. اهم حاجه لنجاح الملوخيه يا بنات انها ما تغليش كتير.
فانا هقلب كده بالمعلقه بس عشان اعرف السمك بتاعها ايه. بصوا جمالها وخضرها جميله ازاي. طبعا انا حاطه طاسه كده على الجنب فيها التومه بتاعتي مع قرن الفلفل دقاهم بالماده الدهنيه بتاعتهم. ممكن ازود لها ايه شويه، ازود لها معلقه، احط واحده كمان. مش مشكله لما تطلع تقيله معانا ونخففها، مش مشكله، احسن ما تبقى خفيفه مش هنعرف نعالجها، خلاص خفت بقى. انا هقلب التوميه بس جنبي، انا موطيه عليها. عايزه تحطي كزبره مع التوميه تمام، بس انا مش بحب الكزبره الصراحه مع الملوخيه خالص، متعقده منها. وانا صغيره كانوا بيحطوها كده خشنه في الملوخيه، كانت تيجي في بقي كانت بتضايقني. طبعا انتوا عارفين الاطفال يعني هم صغيرين مقرفين. هو في دلوقتي ناعمه يعني. بصوا خضار الملوخيه وجمالها جميله جدا ازاي. عايزه اشوف سمكها، يعني ظريفه ظريفه هي، وكمان لما بتقعد بتتقل شويه. بصي السمك انت في ايدك ازاي. اسهل حاجه مش عارفه تعايري، تروحي حاطه الملوخيه بتاعتك في الحله وتحطي عليها شويه شوربه بشويه شوربه لحد ما ايه، لما تيجي التقل اللي انت عايزاه. بصوا انا هشيل الريم ده كده، هشيله. طيب انا مع نفسي ونرجع لكم تاني. التومه اهي معايا، تحطي الماده الدهنيه بتاعتك اهي وتخليها يا دوب تصفر تصفر بس ما تغمقهاش او تحطيها على الملوخيه عشان بتمرر. فانتي بصي خليها يا دوب ذهبي. عايزه تحطي بقى حته زبده، عايزه تحطي سمنه، عايزه تحطي ليا. في ناس بتبقى عامله دهني كده بتاع الضاني وبتعملها تبقى جميله قوي. طبعا انا هفضل اقلب فيها كده لحد بس اما تبقى لونها لون ذهبي، وبعدين هوب على الملوخيه ونشهق الشهقه. ويلا بقى نحط التوميه نشهق بقى. امي زمان كنت انا بتخض، كان بتبقى في المطبخ ايه يا ماما في ايه؟ مفيش، ده احنا بنشهق للملوخيه. بصوا لونها جميل ومصفر ازاي، اللهم صل على النبي. والله العظيم يا بنات بصوا ملوخيه زي العسل اهي. بصوا بصوا كمان السمك بتاعها اهو. بصوا شكلها، انا حبيت بس اوريها لكم من غير الفلاش اهو. بصوا سمكها، بصوا اخضر ازاي برضو حلوه. بصوا اهي، انا بس عشان الاضاءه مش عارفه اجيبها لكم ازاي اهي. بصوا اللهم صل على النبي. والله العظيم شويه ملوخيه زي العسل. عايزه اتقل من كده في ايديكي، عايزه اخفف من كده في ايديكي، عايزه انعم من كده، ملوخيه انعم من كده في ايدك كده. انا مش هغليها عشان ما تغليهاش، عشان هتسقط منك. البنات اللي بتشتكي تقول انا بعمل ملوخيه وبتسقط مني. يعني ايه بتسقط؟ الملوخيه بتبقى في القعر كده، بتنزل في القعر والشوربه بتطلع لفوق. لا بص هي خلاص يا دوب هتغلي كده. وقعدت اقلب فيها كده بالملوخيه معاكم، وقعدت بالمعلقه لحد ما اندمجت في الشوربه وخلاص هتغلي. رحت طافيه عليها وحمرت التوميه وحطيت التوميه عليها. ماشي، تعالوا بقى ايه نفرزها سوا. تعالوا بقى نفرز الملوخيه سوا. هنعمل ايه؟ اول حاجه هنجيب شويه شوربه، كوبايه الشوربه بتاعتنا. طبعا احنا هنكون مدفينها. وهنجيب معلقه صغيره اهي بيكربوناتو، دي علشان بتحفظ لي، دي عشان بتحفظ لي اللون الاخضر بتاع الملوخيه. طبعا لان احنا هنشيلها في الفريزر اهو. بصوا بيتفاعل ازاي مع الشوربه. وهنروح نازلين عليها بالملوخيه.
هنعمل بس كده عشان ايه، نفكها بس كده من بعض بشوكه. ما عندكش مضرب، بشوكه. المضرب ده بيسهل لك الصراحه احسن من الشوكه يعني. بصوا اهي، بصوا اهي تقيله ازاي. هي بس كوبايه شوربه بس عشان تمشيلك الملوخيه دي. طبعا احنا هنشيلها في الفريزر اهي، حلوه قوي كده. هنشيلها على كده دلوقتي. انا هسيبها بس تهدى شويه تبرد، لان الشوربه كانت دافيه شويه، فهسيبها بس تبرد عشان اوريكم الطريقه التانية للتفريز. الطريقه التانية للتفريز هعمل ايه، هجيب كيس هشيلها كده ورق، هشيلها ورق كده صحيح اهو. طب ايه ده، هو انت هتخرجيها تعملي فيها ايه بقى، ولا هتسويها ازاي، ولا هتخرطيها ازاي، ولا هقول لكم ايه. بخرجها على طول من الفريزر على الكبه او على الخلاط وهي متلجه. هتيجي بقى وانت بتطبخيها هتحسي ان انت لسه مخرطاها، لسه جايباها طازه. طبعا انت بتشيلي على قد الكميه. شوفي الكيس بقى بتاعك انت هياخد قد ايه، شوفي على حسب احتياجك انت. انا هعمل الكميه دي ممكن تطلع معايا 3 اكياس اهو. بصوا فضي الهواء تضغطي طبعا كويس وتفضي الهواء، وبعدين هنقفل عليها. انا عملت شويه صغيرين يا دوب كده طبق بس لينا، عشان انا فايض اكل من امبارح، فده زي جنبه يعني. فضي الهواء. قلنا دي استخدامها ازاي، تخرجيها من الفريزر على الكبه، تفرميها على الكبه من الفريزر تكون متلجه يا بنات، ما تسيبهاش تفك عفوا. او عندك ما عندكيش كبه، بالخلاط، بالخلاط يا بنات يعني. بص اي حاجه يعني تصرفي اهو. خرج الهواء كويس وبعدين ايه نربطها سوا. هعمل طبعا الكميه بتاعتي كده ونرجع مع بعض تاني. وبكده وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. عايزه اوريلكم اهو، بصوا شكلها. بصوا انا مفضيه منها الهواء خالص ازاي. بصوا بتتحط في الفريزر، تيجي تستخدميها تطلعيها على الكبه تفرميها، وبعدين تحطيها على الشوربه وهي بتغلي. اهم حاجه اهي بالمنظر ده. الكميه دي عملت لي 3 اكياس اهو، 3 اكياس. وعملت لي كيس اللي هي متفرز كده مفروم جاهز. دي طبعا جاهز كده للموظفين، سهل جدا تطلعيها تحطيها على الشوربه على طول. طبعا الحاجه دي لما بتكون في الفريزر بتسعفك. عايزه بقى تعملي جنبها شويه رز، فرخه مسلوقه كده بسرعه، بتسعفك. وده الملوخيه اللي احنا عملناها مع بعض. بص شكلها وحلاوتها وجمالها. عند البوتاجاز طبعا ما فيش اضاءه قوي، والفلاش طبعا ما بيطلعش الصوره كويسه، فهنا يعني اهو واضح اهو معاكم شويه. حلوه قوي هيعجبكم. بصوا مش عارفه كده واضح ولا لا. جميله قوي وعامله عرق كده وحلوه ومش ساقطه ولا حاجه. جربوها بالطريقه دي وان شاء الله هتعجبكم. كده طبعا احنا مشينا مع بعض خطوه بخطوه، عرفتكم كل اسرار الملوخيه، وان شاء الله هنعمل مع بعض حاجات كتير، وهتشوفوني في فيديوهات كتير. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وبكل تفاصيل الملوخيه. النهارده كان يوم ملوخيه. ولو في اي حاجه عايزين تستفسروا عليها سيبولي كومنت وانا هرد عليكم. ولو عايزين اي حاجه اعملها لكم مخصوص برضو سيبولي كومنت وانا هرد عليكم. واستمتعت جدا بيوم الملوخيه النهارده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.